खादिमुल उलूम बागों वाली मुजफ्फरनगर के उस्ताज़ तजवीद व क़िरात आली जनाब कारी मोहम्मद अकमल साहब से अदब के साथ दरख्वास्त है आप डाइज पर तशरीफ लाएं। पर कारी मोहम्मद अकमल साहब आप हजरात तशरीफ रखें। कारी साहब के बाद आज के मेहमान खुसूसी हजरत कारी मोहम्मद यूसुफ साहब आपके रूबरू होंगे। हजरत डाइस अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुना अल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुना अल्लाहु सुम्मा استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة وأبشروا بالجنة
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. ما شاء الله. نزلا من غفور رحيم. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ما شاء الله. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. ما شاء الله. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ما شاء الله. اللهم زد فزد.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. سبحان الله. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما ما شاء الله. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره والله متم نوره ولو كره
अल्लाह सुभान अल्लाह।